الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. المقدمة الثالثة من المقدمات الخمس عليكم السلام التي يذكرها المصنف في بحث الصحيح والأعم. المقدمة الثالثة هي تصوير الجامع. وفي هذه المقدمة نطرح جملة من الأسئلة، ولكن قبل طرح الأسئلة نذكر مقدمة مبدئية فنقول: سواء قلنا بأن الوضع للصحيح أو قلنا بأن الوضع للأعم، فعلى كلا الفرضين توجد لدينا أفراد وحالات ومصادق متعددة. مثلا لو قلنا بأن لفظ الصلاة موضوع للصحيح منها، فإن الصحيح من الصلاة له أفراد وحالات متعددة من حيث الزمان ومن حيث المكان ومن حيث العوارض، العجز أو القدرة أو السفر والحضر. فالصلاة الصحيحة لها مصادق كثيرة: صلاة الصبح والظهر والعصر والمغرب والعشاء، يوم السبت، يوم الأحد، الشهر الأول، الشهر الثاني، في وقتها، في وقت متأخر، في السفر، في الحضر، عن عجز، عن قدرة، وهكذا. لها مصادق عديدة وليس مصداقا واحدا. وهكذا الصلاة الفاسدة أيضا لها مصادق عديدة. الصلاة الفاقدة للركوع صلاة فاسدة، الصلاة بلا طهارة صلاة فاسدة. فكل صلاة فقدت شرطا أو قيدا أو جزءا فهي صلاة باطلة، ومصادقها بالآلاف بل أكثر من ذلك، لا تعد ولا تحصى. إذا قلنا بالصحيح فالصلاة الصحيحة لها أفراد متعددة. وهكذا لو قلنا بالأعم، لو قلنا بأن لفظ الصلاة موضوع للأعم، فمن الواضح إن مصادقه متعددة، بل هي أوسع من مصادق الصحيح، لأنه على القول بالأعم تكون شاملة لمصادق الصحيح ومصادق الفاسد، فتكون مصادقها أكثر. والنتيجة سواء اخترنا القول بالصحيح، الوضع للصحيح، أو اخترنا الوضع للأعم، ففي كلتا الحالتين توجد لدينا مصادق وأفراد وحالات متعددة. إذا اتضح ذلك نطرح الأسئلة المتعلقة بالموضوع. السؤال الأول: هل هناك ضرورة
لإيجاد جامع وعنوان كلي يجمع هذه الأفراد، أو لا توجد ضرورة لذلك؟ هل توجد ضرورة لإيجاد جامع أو لا توجد ضرورة لإيجاد جامع؟ السؤال الثاني: هل يمكن تصوير الجامع على القول بالصحيح أو لا يمكن تصوير الجامع؟ السؤال الثالث: هل يمكن تصوير الجامع على القول بالأعم أو لا يمكن تصوير الجامع؟ هذه 3 أسئلة. أما السؤال الأول: هل هناك ضرورة لإيجاد الجامع أم لا؟ الجواب نعم، لا بد من تصوير الجامع، سواء قلنا بالصحيح أو قلنا بالأعم. في كلتا الحالتين لا بد ومن الضروري أن نصور وجود جامع. لماذا؟ وذلك لأننا لو لم نستطع تصوير الجامع للزم أن يكون لفظ الصلاة مثلا مشتركا لفظيا، أي توجد لدينا أوضاع متعددة بعدد الأفراد. إذا لم نستطع إيجاد جامع بين الأفراد، هذا يعني أن الوضع لأي شيء وقع لكل فرد، وهذا يعني تعدد الوضع. زين، إذا كان اللفظ واحدا والوضع متعددا، هذا يعني أنه مشترك لفظي، وهذا باطل بالإجماع، إذ لم يقل أحد لا الصحيح ولا الأعم بأن الصلاة مشترك لفظي، بل الصلاة مشترك معنوي. وضع اللفظ بوضع واحد لمعنى كلي، ذلك المعنى الكلي له أفراد ومصادر متعددة. ولذلك ذهب المشهور إلى كون الوضع، سواء قلنا بالصحيح أو قلنا بالأعم، الوضع في ألفاظ العبادات هو من باب الوضع العام والموضوع له العام، لأن الواضع تصور معنى كليا ووضع لفظ الصلاة لذلك المعنى الكلي، فالوضع عام والموضوع له عام. ومن هنا تظهر الضرورة لإيجاد جامع ومعنى كلي، ليكون ذلك المعنى الكلي هو المعنى الموضوع له اللفظ وليس هو الأفراد، لأن الموضوع لو كان هو الأفراد للزم تعدد الوضع. لا بد أن نجد عنوانا كليا يتصوره
الواضع حين الواضع حتى يتحقق الوضع العام والموضوع العام. إذن لا بد من تصوير الجامع بين الأفراد، سواء قلنا بالصحيح أو قلنا بالأعم. هذا هو جواب السؤال الأول. أما جواب السؤال الثاني، هل يمكن تصوير الجامع على القول بالصحيح أو لا يمكن؟ يقول الآخون قدس سره إن الصحيح يمكن أن يصور الجامع بين أفراد الصلاة مثلا ولا يقع في أي محذور أصلا، وذلك بأن يقول إن اللفظ يعني لفظ الصلاة وضع للجامع الواقعي بين أفراد الصلاة الصحيحة، وهذا الجامع وإن لم نكن نعلم به تفصيلا، وإن كنا لا نعلم به تفصيلا ولا نعلم باسمه ولفظه وعنوانه، ولكن يكفينا الإيمان بوجوده الواقعي. نقول يوجد كلي في الواقع جامع بين أفراد الصلاة الصحيحة. أما له لفظ خاص أو ليس له لفظ خاص؟ ليس له لفظ خاص واسم خاص، عبر عنه بما شئت، كأن تقول مثلا معراج المؤمن، هذا عنوان معراج المؤمن ينطبق على أفراد الصلاة الصحيحة. أو ما كان عمود الدين، الأفراد الصحيحة من الصلاة هي عمود الدين. أو قربان كل تقي، هذه كلها عناوين تشير إلى معنون واحد. ما هو المعنون الواحد؟ وهو ذلك الكلي الجامع بين أفراد الصلاة الصحيحة، وليس له اسم خاص ولا عنوان خاص، وليس هناك ضرورة لإيجاد اسم له خاص بأن نقول ذلك الكلي بهذا العنوان، ما يحتاج. المهم هو الوجود الواقعي لذلك الكلي، سواء عرفنا اسمه وعنوانه أم لم نعرف لا اسمه ولا عنوانه، المهم وجوده الواقعي. والتعبير عنه يكون بأي طريقة، تعبر عنه بمعراج المؤمن، عمود الدين، الصلاة قربان كل تقي، وهكذا. هذا على القول بالصحيح. إذن يمكن أن نصور جامعا بين أفراد الصلاة الصحيحة، وهذا الجامع ننظر إليه بوجوده الواقعي وإن لم نجد له عنوانا خاصا واسما خاصا، بل بوجوده الواقعي، ولفظ الصلاة وضع لذلك الجامع الحقيقي الواقعي، ولا مشكلة في ذلك. لكن الشيخ الأنصاري في مطارح الأنظار أشكل على هذا التصوير بإشكال. قبل بيان الإشكال نطبق هذا المقدار ثم نأتي إلى الإشكال. ومنها يعني المقدمة الثالثة لزوم
قدر جامع على القولين، يعني سواء قلنا بالصحيح أم قلنا بالأعم. ومنها أنه لا بد على كلا القولين من قدر جامع في البين، من قدر جامع في البين. طبعا ما هو وجه اللابدية؟ لا بد حتى لا يلزم الاشتراك اللفظي. الصلاة مشترك معنوي، وإذا كان مشتركا معنويا ولها أفراد عديدة فلا بد أن نقول إن الوضع حصل علما لعنوان كلي جامع بين الأفراد، ويحصل الوضع العام والموضوع له العام. أنه لا بد على كلا القولين من قدر جامع في البين. ذلك القدر الجامع كان هو المسمى بلفظ كذا، بلفظ صلاة أو لفظ صوم أو غير ذلك. يعني وضعنا لفظ الصلاة لذلك القدر الجامع. هذا بيان وجه اللابدي. زين، هل يمكن تصويره على القول بالصحيح أو لا يمكن تصويره على القول بالصحيح؟ قال: ولا إشكال في وجوده. وجود من؟ هذا القدر الجامع الكلي بين الأفراد الصحيحة. يعني على القول بالصحيح يوجد لدينا جامع بين الأفراد الصحيحة، هذا لا إشكال فيه. لكن له عنوان خاص واسم خاص؟ ليس له عنوان خاص. لذلك يقول: وإمكاني، أي عطف على وجوده، ولا إشكال في وجوده وإمكان الإشارة إليه. يعني إذا ذلك الجامع بخواصه وآثاره، بخواصه وآثاره، يعني مثل خواصه، مثلا نقول معراج المؤمن، أو قربان كل تقي، أو تنهى عن الفحشاء والمنكر. هذه كلها لوازم وصفات وخواص تعبر عن الجامع الحقيقي الواقعي، ولذلك لا نحتاج إلى تسمية خاصة لذلك الجامع. فإن، هاي افتح قوس هنا قبل فإن، افتح قوس. فإن الاشتراك إلى قوله بذلك الجامع سد القول. اقفز هاي العبارة، نكمل التطبيق. فيصح بناء على هذا الكلام اللي قلناه، اللي هو شنو؟ جامع واقعي وإن لم يكن له عنوان خاص، بل نشير إليه بخواصه وآثاره. فيصح تصوير المسمى بلفظ الصلاة مثلا نسميه بالناهي عن الفحشاء، وما هو معراج المؤمن، وقربان كل تقي. فكل هذه العناوين مشيرة علما إلى المعنون وهو الجامع الحقيقي. أما ما هو المعنون؟ أي عنوان؟ نحن يمكن أن لا نعرفه، المهم هو وجوده الواقعي. سؤال، نرجع للعبارة بين القوسين. سؤال: ما هو الداعي؟ لا، بعدنا الإشكال، بعدنا ما وصل، بعدنا بيان الرأي هذا. ورا ما نخلص هذا الكلام يلا نجي شنو؟ للإشكال للشيخ الأنصاري. ما هو الداعي وما هي الضرورة إلى تصوير جامع بهذه الطريقة؟ يا طريقة أنه جامع حقيقي لا نعرفه باسمه وعنوانه، وإنما هذه عناوين مشيرة إليه. هذا كله على القول بالصحيح. ما هو الداعي إلى القول بالجامع بهذه الطريقة؟ الجامع الواقعي الذي لا نعرف اسمه ولا رسمه ولا عنوانه. ما هو الداعي إلى ذلك؟ الجواب عن هذا السؤال يتم من خلال بيان أمور. الأمر الأول، طبعا سنخصص كلامنا عن الصلاة حتى لا تتشعب الأمثلة. نتكلم عن الصلاة مثلا.
الأمر الأول: وردت لدينا آيات وروايات عديدة تثبت آثارا للصلاة، ككونها تنهى عن الفحشاء والمنكر، وكونها عمود الدين، وكون الصلاة معراج المؤمن، وكون الصلاة قربان كل تقي، وكون الصلاة خير موضوع، فمن شاء استقل ومن شاء استفتى، وهكذا. هذه جملة آثار رتبت على ماذا؟ على الصلاة. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني: ولا شك ولا شبهة في أن هذه الآثار إنما تثبت للصلاة الصحيحة دون الفاسدة، وإلا فالصلاة الفاسدة ليست عمود الدين، وليست معراج المؤمن، وليست قربان كل شقي. إذن الأمر الأول: أن آيات وروايات ذكرت مجموعة من الآثار للصلاة. الأمر الثاني: هذه الآثار إنما تثبت علما للصلاة الصحيحة دون الفاسدة. الأمر الثالث: والصلاة الصحيحة لها أفراد ومصادق وحالات متعددة، وكل فرد من أفراد الصلاة الصحيحة تترتب عليه هذه الآثار. هي آثار اللي هي قربان كل تقي ومعراج المؤمن وتنهى عن الفحشاء والمنكر. هاي النقطة الثالثة أو الأمر الثالث، يعني الصلاة الصحيحة التي أثبتنا لها هذه الآثار، هاي الصلاة الصحيحة لها أفراد عديدة ومصادق عديدة، والأثر وهو معراج المؤمن ثابت علما لكل هذه الأفراد. لا، مو الصحيحة، الصحيحة هاي في المقدمة الثانية أو الأمر الثاني. في الأمر الثالث نقول هذا الأثر وهو معراج المؤمن ثابت لجميع أفراد الصلاة الصحيحة. هذا ثبتنا وين؟ في الأمر الثالث. الأمر الرابع: نقول لدينا قاعدة فلسفية تقول، طبعا لها أصل ولها عكس. أما أصلها فيقول: الواحد لا يصدر منه إلا واحد، أي إن العلة الواحدة لا يصدر منها إلا معلول واحد. وعكس القاعدة: الواحد لا يصدر إلا من واحد، أي إن المعلول الواحد لا يمكن إلا أن تكون له علة واحدة. يعني في الأصل ننطلق من العلة، في الأصل ننطلق من العلة. إذا كانت العلة واحدة في المعلول فالواحد لا يصدر منه إلا واحد. في العكس ننطلق من المعلول، المعلول الواحد لا يمكن أن يصدر إلا من علة واحدة. وفي محل كلامنا نريد أن نستفيد من العكس لا من الأصل. يعني نستفيد من قولهم الواحد لا يصدر إلا عن واحد، أي أن المعلول الواحد لا بد أن تكون علته واحدة.
طبعا وأساس هذه القاعدة بأصلها وعكسها هو قانون السنخية، إذ نشترط السنخية بين العلة والمعلول، فإذا كانت العلة واحدة لا بد أن يكون المعلول واحدا، وإلا لو لم نشترط السنخية لصدر كل شيء من كل شيء، لصدرت البرودة من النار والحرارة من الماء كما قالوا في محله. ولذلك لوجود السنخية والاشتراط السنخية قالوا الواحد لا يصدر من الكثير بما هو كثير، والكثير بما هو كثير لا يصدر من واحد، بل الواحد يصدر من واحد والواحد لا يصدر منه إلا واحد. هذا الأمر الرابع. نلخص سريعا الأمور الأربعة حتى نستنتج النتيجة. الأمر الأول، توجد عندنا روايات وآيات أثبتت بعض الآثار للصلاة. الأمر الثاني، هذه الآثار ثابتة للصلاة الصحيحة دون الفاسدة. الأمر الثالث، الصلاة الصحيحة لها أفراد عديدة وكل فرد تثبت له الآثار المذكورة في الأمر الأول. الرابع، عندنا قاعدة فلسفية تقول المعلول الواحد لا يمكن أن يصدر إلا من علة واحدة. إذا اتضح ذلك نقول أثر الصلاة الواحد ككونها معراج المؤمن. معراج المؤمن هذا أثر واحد مترتب على جميع أفراد الصلاة الصحيحة كما قلنا ذلك في الأمر الثالث. وهذا يعني أن الواحد اللي هو شنو الواحد؟ الأثر وهو المعراج معلول صدر عن فرد واحد أو أفراد عديدة؟ عن أفراد عديدة، لأن الصلاة الصحيحة لها أفراد عديدة. فإذا نظرنا إلى الأفراد سيلزم صدور الأثر الواحد من مؤثرات متعددة بعدد الأفراد. وهذا ممكن أم مستحيل؟ هذا مستحيل، لأن الواحد وهو الأثر لا يمكن أن يصدر من كثير بما هو كثير. ولذلك نكتشف أن هذا الأثر الواحد صدر عن مؤثر واحد، وذلك المؤثر الواحد هو الجامع الحقيقي بين الأفراد. فالأفراد تؤثر هذا الأثر، ولكن لا بعنوان أنها أفراد، وإلا لو كان بعنوان أنها أفراد للزم صدور الواحد من الكثير، وهذا مستحيل. بل هذه الأفراد تؤثر في الأثر الواحد بجامعها الواحد. فأثر الصلاة وهو كونها معراج المؤمن وتنهى عن الفحشاء والمنكر، هذا الأثر الواحد صدر عن مؤثر واحد. ما هو المؤثر الواحد؟ ليس هو الأفراد، وإنما هو العنوان الجامع بين الأفراد. ولذلك لو لم نستطع تصوير ذلك العنوان الجامع شو راح يحصل؟ سيلزم صدور الواحد من الأفراد الكثيرة، وهذا مستحيل. لذلك نحتاج إلى تصوير ذلك الجامع
أما ما هو ذلك الجامع، ماذا نسميه، ماذا نطلق عليه، هذا ليس أمرا مهما. المهم يوجد لدينا جامع واحد صدر منه هذا الأثر الواحد، والأفراد المتعددة تؤثر هذا الأثر لا باعتبار كونها أفرادا، وإنما باعتبار تحصيلها للجامع. واضح هذا إن شاء الله؟ قال فإن تعليل لحاجتنا إلى جامع واقعي نشير إليه بخواصه، ولا يشترط أن يكون له عنوان خاص. فإن الاشتراك في الأثر الواحد ككون الصلاة معراج المؤمن، إذا كانت الأفراد جميعا يا أفراد الصلاة الصحيحة تشترك في أثر واحد وهي كونها معراج المؤمن، هذا ماذا يكشف؟ يقول كاشف الاشتراك في الأثر كاشف عن الاشتراك في المؤثر، اللي هو شنو المؤثر؟ وهو الجامع. كاشف عن الاشتراك في جامع واحد للأفراد يؤثر الكل فيه. أي كل؟ الأفراد، يعني يؤثر كل الأفراد فيه. في من؟ في الجامع. شنو الأفراد؟ فما تأثر بالجامع، في الأثر يؤثر الكل، يعني كل الأفراد فيه، يعني في الأثر، لكن لا بما هي أفراد، وإنما بذلك الجامع، بعنوان اندراجها تحت الجامع، بواسطة تحصيلها للجامع. لماذا نركز على ذلك؟ تؤثر في الأثار لا بعنوان أفرادها، وإنما بواسطة الجامع، لئلا يصدر الواحد من الكثير. نحن نريد صدور الواحد من الواحد، فنقول هذه الأفراد تؤثر في الأثر الواحد باعتبار جامعها الذي هو واحد. إذن الاشتراك في الأثر كاشف عن الاشتراك في المؤثر، ولذلك نحتاج إلى تصوير الجامع. زين هذا الجامع شو تسميه؟ سميه ما شئت، فيصح تصوير المسمى بلفظ الصلاة مثلا من نهي عن الفحشاء والمنكر، أو ما هو معراج المؤمن ونحوهما. هذا ليس مهما، المهم وجود الجامع الحقيقي الواقعي الواحد في الواقع. هسه شو نسميه؟ هذا ليس مهما. أحسنت، هذا السؤال وارد يعني، ولذلك كثير منهم يشكي. طبعا طبقوا هذه القاعدة في موضوع علم الأصول، طبقوها في موارد عديدة في علم الأصول، مع أنه ثبت في محله أن المراد من الواحد هو الواحد الشخص الحقيقي بالوحدة الحق الحقيقية، بالوحدة الحق الحقيقية كما ثبت في محله. أصلا حتى في الوحدة الحق غير الحقيقية لا تجري هذه القاعدة، بل لا بد في الوحدة الحق الحقيقية، وهذه تختص به سبحانه وتعالى. أما تطبيقهم إليها يعني هذا مثار للإشكال والتساؤل، وليس هنا محل الكلام عن ذلك. طبعا لذلك هذا الكلام من الآخرون طبعا أشكل عليه النائي والعراقي وغير ذلك من إشكالات عديدة. المهم لحد الآن بينا تصوير الجامع على القول بمن؟ بالصحيح، وقلنا لا يرد عليه أي إشكال، ولكن مع الأسف الشيخ الأنصاري في تقريرات بحثه المسمات مطارح الأنظار أشكل على هذا التصوير للجامع بناء على القول بالصحيح.
فقال: أنتم تقولون نصور وجود جامع حقيقي للأفراد، ونحن نسألكم: هذا الجامع الحقيقي الواقعي الذي لا نعرف اسمه وعنوانه، هل هو جامع بسيط أم جامع مركب؟ هل هو عنوان بسيط أم عنوان مركب؟ لأن الأمر لا يخلو، إما أن يكون بسيطا غير مركب من أجزاء، وإما أن يكون مركبا من أجزاء. يوجد فرض آخر أو لا يوجد؟ لا يوجد فرض آخر. فإن اخترتم كونه مركبا، أي قلتم، هذا كلامنا شيخ الأنصاري، أي قلتم بأن الجامع الحقيقي الواقعي الذي يؤدي إلى الأثر الواحد، ذلك الجامع كان مركبا من أجزاء. فنسألكم: مركب من كم جزء؟ من جزئين، من 3، من 10، من 20، من 100؟ كل عدد تفترضونه لا يكون جامعا للأفراد كلها. الجامع ما هو الشرط في الجامع؟ الجامع ما هي خصوصيته؟ كل جامع أن يكون منطبقا على جميع الأفراد المندرجة تحته. أما لو لم يكن منطبقا على جميع الأفراد فهذا ليس جامعا. لذلك نقول لكم: إن كان الجامع مركبا فأي عدد تفترضونه، سواء قلتم تركب من 5 أجزاء، أو قلتم تركب من 6 أجزاء، أو تركب من 7 أجزاء، وهكذا، كل عدد تفترضونه فيصدق على بعض الأفراد ولا يصدق على الأفراد الأخرى. لو قلتم الجامع مركب من 8 أجزاء، إذن يصدق على الصلاة المركبة من 10 أجزاء؟ لا يصدق على الصلاة المركبة من 10، ولا يصدق على الصلاة المركبة من 6 أجزاء، فلا يصدق إلا على الصلاة المركبة من 7 أجزاء. إن قلتم لا، الجامع مركب من 20 جزء، إذن يصدق على ماذا؟ لا يصدق إلا على الصلاة المركبة من 20 جزء، ولا يصدق على الصلاة المركبة أقل من ذلك أو أكثر من ذلك. إذن هذا يصلح أن يكون جامعا أو لا يصلح؟ لا يصلح أن يكون جامعا، لأنه سينطبق على بعض الأفراد دون الأفراد الأخرى. هذا إذا كان الجامع مركبا. أما إذا اخترتم كونه بسيطا، الجامع عنوان بسيط وليس مركبا، فنقول له: إما أن يكون مرادكم من الجامع البسيط هو عنوان المطلوب، مثلا أن نقول الجامع بين أفراد الصلاة الصحيحة ما هو؟ عنوان كونها مطلوبة، وعنوان المطلوب عنوان بسيط وليس عنوانا مركبا. أو عنوان آخر غير عنوان المطلوب، بل يكون ملزوما لعنوان المطلوب.
أي كلما وجد ترتبت عليه المطلوبية. يعني يكون عنوان بسيط لكن ليس هو عنوان المطلوب، وإنما هو ملزوم لعنوان المطلوب، والمطلوب يكون لازم، كعنوان مثلا المحبوب، أو عنوان ذو المصلحة. إذا كان محبوبا وذو مصلحة صار مطلوبا. إذن فنرجع للفارة حتى لا يقع الخلط في المطلب، أنه إما أن تختاروا عنوانا مركبا وإما أن تختاروا عنوانا بسيطا. المركب لا نقبله، لأن أي عنوان تختارونه ليس جامعا. وإما إذا كان بسيطا، فما هو البسيط؟ هل هو عنوان المطلوب أو عنوان ملزوم للمطلوب يترتب عليه المطلوبية؟ إن قلتم هو عنوان مطلوب، يعني الجامع هو عنوان بسيط، ما هو ذلك العنوان البسيط؟ هو عنوان مطلوب، نقول نورد عليه أولا وثانيا وثالثا. أما أولا عنوان المطلوب إذا كان هو الجامع البسيط يلزم منه الدور والخلف، وكلاهما باطل. بيان ذلك يعني كيف إذا قلنا بأن الجامع هو عنوان مطلوب يلزم الدور والخلف؟ بيان ذلك نقول من خلال مقدمتين. المقدمة الأولى: متى يكون الشيء مطلوبا ويصدق عليه عنوان مطلوب؟ متى؟ قبل الأمر أم بعد الأمر؟ بعد الأمر. فصدق عنوان المطلوب متأخر رتبة عن الأمر، أي لا بد أن يؤمر بالصلاة حتى يصدق عليها عنوان المأمور، وإلا بدون صدور الأمر لما صدق عليها عنوان المطلوب. هاي المقدمة الأولى. فالمقدمة الأولى شنو؟ صدق عنوان المطلوب متوقف على وجود الأمر بالصلاة. زين. المقدمة الثانية: والأمر بالصلاة يتوقف على وجود الصلاة، لأن الأمر إذا تعلق بالصلاة صارت الصلاة دخيلة في موضوع الأمر، والموضوع متقدم رتبة على الأمر تقدم العلة على معلولها كما ثبت في محله. موضوع الحكم متقدم لو الحكم متقدم، موضوع الحكم متقدم. والنتيجة على المقدمة الثانية: سيكون عنوان الصلاة متقدم على الأمر بها. وبعبارة أخرى: الأمر بالصلاة متوقف على تحقق الصلاة. إذن المقدمة الأولى شنو كانت؟ المقدمة الأولى عنوان المطلوب اللي هو الجامع الذي وضع له لفظ الصلاة متوقف على الأمر. زين. والأمر متوقف على الصلاة. الصلاة التي وضعناها علما ندعي أنها موضوعة للجامع البسيط وهو عنوان المطلوب، فالصلاة تكون بمعنى المطلوب. فايش راح يصير النتيجة؟
تحقق عنوان المطلوب متوقف على الأمر، والأمر متوقف على الصلاة التي هي المطلوبة. فالنتيجة المطلوب يتوقف على المطلوب، وهذا دور واضح. هذا بيان الدور. أما بيان الخلف فما افترضناه متقدما صار متأخرا، حيث افترضنا أن الأمر متقدم على عنوان المطلوب، فإذا كان لفظ الصلاة موضوعا لعنوان المطلوب لصار عنوان المطلوب متقدما على الأمر تقدم الموضوع على الأمر، فما افترضناه متأخرا صار متقدما، ما افترضناه متأخرا عن الأمر صار متقدما على الأمر، وهذا باطل بالبداهة. هذا هو الإشكال الأول. هذا الإشكال الأول على ماذا؟ على أن الجامع هو البسيط وهو عنوان المطلوب. الإشكال الثاني: يلزم من هذا القول أن تكون ألفاظ العبادات مرادفة لعنوان مطلوب. إذا قلنا لفظ الصلاة علم الموضوع للجامع، ما هو الجامع؟ هو عنوان مطلوب، يعني الصلاة مرادفة مطلوب، وهذا باطل قطعا، إذ لم تنقل لنا الكتب اللغوية وعلماء اللغة أن الصلاة مرادفة لعنوان مطلوب. مضافا إلى ذلك، لو كان بينهما ترادف لصح استعمال أحدهما مكان الآخر. مثلا حينما نقول الصلاة معراج المؤمن، لو كان أكو ترادف نقدر نقول المطلوب معراج المؤمن، وهذا باطل وجدانا. إذن لا يوجد بينهما ترادف. إضافة إلى ذلك لو كان بينهما ترادف يلزم أن تكون ألفاظ جميع العبادات، أن تكون جميع العبادات تشترك في جامع واحد، اللي هو شنو؟ كونها مطلوبة. الصوم مطلوب، الحج مطلوب، الزكاة مطلوبة، الخمس مطلوب، وهذا يعني وجود جامع حقيقي بين العبادات. بينما قالوا في محله إن العبادات أجناس عالية تختلف في ماهياتها ولا جامع بينها، بعضها من الكيف المسموع، بعضها من الوضع، بعضها من كذا. كيف نجد جامعا حقيقيا بين ألفاظ العبادات؟ والنتيجة أنه بناء على أن الجامع هو عنوان مطلوب يلزم وقوع الترادف، وهو باطل بالوجدان. هذا الإشكال الثاني، نطبق هذا المقدار. صح. والإشكال فيه، الإشكال هاي كلمة مبتدأ مدفوع، الذي سيأتي بعد ذلك هو الخبر. طبعا فيه يقصد شنو؟ فيه في تصوير الجامع على القول بالصحيح، وهذا الإشكال للشيخ الأنصاري. ب توضيح الإشكال أن الجامع إما مركب وإما بسيط، لا يكاد يكون أمرا مركبا. إذا كان مركب هذا غير صحيح. لماذا؟ إذ كل ما فرض جامعا مركبا
من 9 أو 10 أو 20 أو 100، كل ما تفترضه يمكن أن يكون صحيحا وفاسدا، يعني لا يكون جامعا لأفراد الصحيح، بل يكون شاملا لبعض الأفراد وغير شامل للأفراد الأخرى، فيكون صحيحا بلحاظ المركب المطابق له بالعدد، ويكون فاسدا بلحاظ غير المطابق له. يعني إذا افترضنا 10 فهو صحيح في الصلاة المتكونة من 10، وفاسد في الصلاة المتكونة من 9 أو الصلاة المتكونة من 15. لما عرف؟ يعني شنو لما عرف؟ من كون الصحة والفساد أمرين إضافيين نسبيين، يعني يكونان صحيح بالنسبة إلى شيء وفاسد بالنسبة إلى شيء آخر. ولا أمرا بسيطا. إذا قلت أمر بسيط أيضا يقول لا يكاد يكون أمرا بسيطا. لماذا؟ لأن الأمر البسيط إما أن يكون هو عنوان مطلوب، وإما أن يكون عنوان ملزوم للمطلوب، لأنه الأمر البسيط لا يخلو من حالتين: إما أن يكون ذلك العنوان البسيط هو عنوان المطلوب، مطلوب خلى بين قوسين، يعني هذا العنوان هو الجامع البسيط، أو هاي الحالة الثانية أو الصورة الثانية، أو أن يكون العنوان شنو؟ ملزوما مساويا له. المن له مطلوب، يعني المطلوب يصير لازم، وذلك الجامع هو الملزوم، كعنوان مثلا التام أو الكامل أو المحبوب أو ذو المصلحة، هاي كلها عناوين ملزومة علما للمطلوب. يعني إذا كان تاما يلزم أنه مطلوب، إذا كان كاملا فهو مطلوب، إذا كان محبوبا فهو مطلوب، وهكذا. والأول هو الأول عنوان مطلوب غير معقول، لأننا كم إشكال أوردنا عليه؟ 3 إشكالات. الإشكال الأول إشكال الدور، لبداهة، هذا أمر بديهي، لبداهة استحالة أخذ ما لا يتأتى، بمعنى لا يحصل، آخر ما لا يتأتى إلا من قبل الطلب. هاي إلا من قبل الطلب متعلقة بلا يتأتى. آخر افتح قوس، ما لا يتأتى إلا من قبل الطلب، سد القوس. هاي كل الجملة ناخذها وين؟ في متعلق الطلب. يعني آخر ما لا يتأتى إلا من قبل الطلب نأخذه وين؟ في متعلق الطلب. هاي صياغة العبارة، نرجع نطبقها. آخر ما لا يتأتى إلا من قبل الطلب، اللي هو شنو اللي ما لا يتأتى إلا من قبل الطلب؟ وهو عنوان المطلوب. عنوان المطلوب لا يحصل إلا من قبل الطلب، يعني عنوان المطلوب يتوقف على وجود الطلب والأمر، اللي هاي اعتبرناه احنا مقدمة أولى. إذا أخذنا عنوان المطلوب وين؟ في متعلق الأمر والطلب اللي هو الصلاة. إذن ياهو راح يتوقف على الثاني. الأمر يتوقف على المتعلق لأنه سيكون دخيل في الموضوع، فالنتيجة راح تصير عنوان المطلوب لا يتأتى إلا من قبل الطلب، والطلب لا يتأتى إلا من قبل المتعلق اللي هو المطلوب أيضا، لأن المتعلق سيكون دخيلا في موضوع الأمر. سيكون النتيجة
المطلوب متوقف على الأمر، فإذا أخذ في متعلق الأمر سيكون الأمر متوقفا عليه ويلزم الدور. راح أترجم لك العبارة بطريقة ثانية منطوقة حتى ننتهي منها. لبداهة استحالة أن نأخذ عنوان المطلوب أن نأخذه في متعلق الطلب، هذا مستحيل، لأن عنوان المطلوب متوقف على وجود الطلب والأمر، فإذا أخذناه في متعلقه صار الأمر والطلب متوقفا على عنوان المطلوب، فيكون عنوان المطلوب متوقفا على الأمر والأمر متوقفا عليه. لبداهة استحالة أخذ ما لا يتأتى إلا من قبل الطلب، استحالة أخذه في متعلق الطلب لأنه يلزم منه الدور كما بينا. هذا الإشكال الأول. الإشكال الثاني مع لزوم الترادف، إذا كان العنوان هو المطلوب يلزم الترادف بين لفظة الصلاة والمطلوب، وهذا باطل بالوجدان إذ لم ينقل لا من علماء اللغة ولا يمكن إبدال أحدهما مكان الآخر، إذا لا يوجد ترادف. الإشكال الثالث يأتي، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.